المؤمن مبتلى. وهل من الإيمان أن تصلي والدماء تسيل من ظهرك؟ أجل، قد صلى عمر بن الخطاب وجرحه ينزف دما. ألم تسمع بقصته يا قاضي القضاة؟ وفوق كل ذي علم عليم. إسحاق! تخرج إلى الغوغاء المتجمهرين أمام القصر وتخبرهم أن ابن أخيك بخير، وتطلب منهم الانصراف. وعندها تأتي لهنا فتأخذ ابن أخيك وتنصرف. فهمت؟ فهمت؟ أجل فهمت. ما الذي يشغل بال أمير المؤمنين أعزه الله؟ أفكر بما جرى اليوم. تقصد ما جرى لأحمد بن حنبل؟ أجل يا جعفر. رأيت في وجه ذلك الرجل ثباتا وإخلاصا لا تجده ما عند صاحب بدعة. لكن ما العمل إن كانت حاشية القصر ضده؟ إلا أنت يا مولاي. لا علم لي بهذا الأمر، لهذا العلم رجاله. لقد اجتمعوا على أن الرجل مبتدع، بل كافر وضال كما يقولون. وإن كان الأمر كذلك، إلا أنه أفحمهم ولم يملكوا أمامه ردا، ولم يثبتوا أمام أدلته، فلما عجزوا وضعوه تحت السياط حتى يقر بكرها بما لم يستطيعوا إقناعه به حجة ودليلا. رأيت ذلك أيها المتوكل، وهذا ما يشعرني بالذنب تجاه رجل غلب جموعا ممن يعدون من العلماء. أخشى أن أكون شريكا في إثم لم أتبين. غفر الله لنا وله وللمسلمين جميعا يا أبي. آمين. أرجو أن لا يصيبه مكروه فأقع في خطيئة أندم عليها وأحاسب بسببها أمام ربي. لا تقلق يا مولاي، سنتتبع أخباره حتى نتيقن أنه ما زال بخير. افعل ما تراه مناسبا يا جعفر، فالدماء حرمات يا بني.
السلام عليكم يا أبا بكر. وعليكم السلام ورحمة الله يا أبا نصر الخزاعي. تفضل تفضل. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الإمام بخير، إن الإمام بخير، ويعتذر إليكم أن الدار ضيقة ولن تسعكم. جزاكم الله خيرا. بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله، الحمد لله الذي ثبتك على الحق ونصرك على القوم الظالمين. بارك الله فيك يا أبا نصر، وجزاك خيرا عن كل ما فعلته. لو كنا ندري أنهم كانوا يجلدونك لاقتحمنا عليهم القصر، ولو كان ثمن ذلك رؤوسنا، ولكننا سمعنا بالخبر بعد أن قضي الأمر. قدر الله وما شاء فعل. الحمد لله الذي أطفأ النائرة بين الخليفة ورعاياه، فلم تحدث فتنة بسببي. أما زلت تخشى الفتنة عليهم ولا تخشاها منهم يا أبا عبد الله؟ بعض الشر أهون من بعض أيها الخزاعي، بعض الشر أهون من بعض. قاتلهم الله، قاتلهم الله، ما أشد سواد قلوبهم. كيف طابت أنفسهم أن يصنعوا بك ما صنعوا. هلا دعوت عليهم يا شيخنا؟ فللصائم والمظلوم دعوة لا ترد. كل من آذاني وذكرني بسوء فهو في حل إلا ضالا مبتدعا. غفر الله لهم جميعا وهداهم إلى الطريق الحق. أتدعو لهم يا أبا عبد الله بعد كل ما صنعوا؟ ادعوا عليهم. ما صبر من دعا على ظالمه يا أبا نصر، ما صبر من دعا على ظالمه. قال تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وقال سبحانه وتعالى: وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله. ما ينفعني أن يعذب الله مسلما بسبب ابن حنبل. ألم تقل إن مات أحمد أو قتل في داري؟ قال الناس: صبر حتى قتل، فاتخذه الناس إماما وثبتوا على ما هم عليه. لم أنكر ذلك يا مولاي، لقد رأيت أن خير ما نفعله هو إطلاق سراحه، فإن مات خارجا من عندنا شك الناس في أمره، فمنهم قال أجاب ومنهم قال لم يجب، فتتمكن الحيرة من الناس وتغلبهم. ماذا تريد أكثر من ذلك؟ مللت الأمر برمته. يا مولاي، إن كان قد نجا من بين أيدينا فيجب أن نمنعه أن يعود إلى مجالس العلم كي لا يبث سمومه بين الناس. اطمئن، صياتكم ستبقيه أشهرا في منزله. ولكن يا مولاي، سمعت أن الناس باتوا يتزاحمون على بابه بعد أن أصبح بالنسبة إليهم بطلا. غريب أمركم، تشغلون الدولة بالجدال. أليس عندكم ما هو أبعد من الكلام؟ ألا تهتمون بقتال من ظهر كفره من الروم وغيرهم؟ يا مولاي، إننا نستعين على قتال الكفر بإصلاح عقائد الناس. الأجل بنا أن نكسب قلوب المسلمين حتى نتفرغ لقتال أعداء الله، لا أن نقاتل إخوتنا لخلاف في الرأي أو جريا وراء الهوى. ها هو السحور قبل أن يتداركك الأذان. أيقظي صالحا ليتسحر.
فإن في السحور بركة، كما أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام. القرآن كلام الله غير مخلوق. القرآن كلام الله غير مخلوق. أحمد بن حنبل رجل هانت عليه نفسه وكل ما يملك في سبيل الله، فنذرها لله راضيا، كما هانت على بلال نفسه. وإنما تهون أنفسهم عليهم لأنهم يرون بعين بصيرتهم عاقبتهم في الدار الآخرة. أما عيون الأبصار فإنها تنظر إلى المآل لا إلى الحال. وإنما تكون شدة البلاء على قدر الدين. وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يبتلى الرجل على حسب دينه، فسبحان من أيده وبصره وقواه ونصره. لا أدري يا ابن معين، لا أدري، ولكني أحسب الإمام ابن حنبل يحمل في داخله غيظا هادرا على كل من نزل من العلماء على قول المعتزلة. لقد زاره بعض من هؤلاء العلماء فلم يأبأ فيهم ولم يستمع إلى كلامهم. يا ابن معين، ما الذي يمكن أن أفعله؟ بأي وجه ألقاه بعد أن توحلت في هذه الفتنة؟ يا ابن معين، أنت تعرف أبا عبد الله أكثر مني، فافعل ما تراه مناسبا. أنا لا أستطيع أن أنصحك بشيء، ولكني لا أكتمك سرا. لقد سمعت أن أبا عبد الله قد أقسم يمينا بألا يكلم أحدا ممن أجاب في مسألة خلق القرآن حتى يلقى وجه الله عز وجل. سأزوره إن شاء الله، وليكن ما يكون. هذا شأنك، فافعل ما تشاء. الحمد لله.
لقد تعبت وسئمت. أنا أخدم في حرس أمير المؤمنين قرابة 40 عاما، وخضت حروبا منذ خلافة أمير المؤمنين الرشيد رحمه الله، أظنني أصبحت غير قادر على العطاء. هذا العمر يكفي. العمر لا يعيق المرء عن العمل يا أبا الجحجاح. إن وراء الأمور ما وراءها. لسنا ملائكة ولا عصمة إلا للأنبياء. نجتهد أن نكون على حق، وربما لا يحالفنا الحظ دائما. لا تقاس أمور الحكم بالأخطاء العابرة ولا بالحوادث الفريدة. إذا قرر كل قائد أن يتخلى عن منصبه من أجل خطأ هنا أو هناك، لما بقي أحد في منصبه يوما واحدا. قد يكون الحق فيما تقوله يا ابن مصعب، لكن ماذا أملك لنفس لم تعد تقوى على عمل نالفته في السابق وتستوحشه الآن؟ كن لي داعما وظهيرا أيها القائد. كما تشاء أيها البطل، ولكن لا تنقطع من زيارتي، فبابي مفتوح لك دائما. كأن الخلق كلهم ببابك يا أبا عبد الله. ليتهم لا يفعلون ذلك يا أبا حنبل. لا أريدهم أن يجلسوا ببابي، إن ذلك مفسدة لقلوب الرجال. ليتهم يجلسون بباب الله يسألونه الثبات على الحق. إنهم هنا لزيارتك يا أحمد، إنهم محبون لك، فوالله لقد تركت بينهم أثرا في حياتهم، وقد تركت فراغا حين ذهبت عنهم. وأنا والله أكن لهم كل الحب، ولو أن الغرفة تتسع لهم جميعا لأدخلتهم واستأنست برؤيتهم. وليت يا عم من لم يتسع له المكان أن يعود في وقت لاحق. سنتدبر ذلك لاحقا. أحمد، أرح نفسك فقط. الله المستعان. ابن نصر الخزاعي قد طغى كثيرا، ويبدو أنه لن يتوقف عند حد إن لم نوقفه نحن. لولاه لكنا ارتحنا من ابن حنبل هذا وأتباعه. يجب أن يعاقب هذا ابن نصر الخزاعي حتى يرتدع. وكيف تقوى عليه سواعدنا وأنتم تعلمون مكانة أهله من دولة أمير المؤمنين؟ لن نستطيع النيل من الخزاعي إلا إذا أرسلنا عينا من عيون إخوتنا ترقبه وتأتينا بأخباره، ثم نتحين الفرصة وسأجعله يدفع الثمن غاليا. نعم الرأي أيها الأرمني، نعم الرأي، ولكن ذلك قد يأخذ وقتا طويلا، ولا بد أن نعوض هزيمتنا بانتصار محق وسريع.
فليأخذ ما أراد من الوقت، المهم أن نتخلص منه. تعال يا ابني، بارك الله فيك يا ولدي. ماذا تفعل يا صالح؟ أبي يريد الخروج لصلاة العيد. كيف سيخرج؟ وقد نال ما ناله من الجلد والتعذيب. إنه لا يقوى على الحراك داخل الدار حتى يصلي خارجها. النفس هي التي تحمل الجسد يا عباسة. سأتدبر أمري، لا تقلقي. ناولني يدك. تعال يا أبي. لن تتدبر شيئا، بل ستبقى حتى تبرأ تماما. رأفة بنفسك يا أبا عبد الله، رأفة بنفسك. أنا ذاهب لأدرك صلاة العيد وأسلم على الرفاق. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله. لو تركتني أخرج يا عباسة فإني أشعر أن بي قدرة على الوصول إلى المصلى. يا أبا عبد الله، تعلم أني لم أكن لأمنعك عن الخروج إلى المصلى، لولا أنك منهك ولا تقوى على الحراك. غفر الله لمن كان سببا في حرماني من الجمع والجماعات. عيد مبارك يا أبا فوز. أعاده الله علينا وعليكم بالخير. كيف حال أبيك؟ بخير والحمد لله. الحمد لله. بالإذن يا عمرو، فلا نريد أن نتأخر عن أبي الجحجاح. رافقتكم السلام. لن يغفر لي ابن حنبل ما فعلت. أنا أعرف حزمه وصلابة رأيه، ولكنه غفر لجلاديه، فكيف لا يغفر لي؟ أيعقل أنه ما زال غاضبا مني؟ سأدخل وليكن ما يكون. السلام عليكم يا أبا بكر. وعليكم السلام. أهلا بإمامنا يحيى بن معين. ما بك قد تغير وجهك؟ لا شيء. تفضل تفضل. أحس أن أمير المؤمنين المعتصم كان أرأف القوم بي أيها الخزاعي، ولولا أن أولئك السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضل يا أبا زكريا. كيف حالك يا أبا عبد الله؟ أعلم أننا أخطأنا جميعا يا أبا عبد الله. أجل، كان علينا أن نصبر كما صبرت، ولكن أكل الناس أحمد بن حنبل؟ إن كان الله عز وجل قد رخص لنا في موقف كهذا،
أن ننطق كلمة كفر إن نحن أكرهنا، فلم لا تغفر لنا أنت؟ ألم يقل تعالى: إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان؟ أنحن أفضل أم عمار بن ياسر رضي الله عنه حين أخذه المشركون فلم يتركوه حتى سب النبي صلى الله عليه وسلم وذكر آلهتهم بخير؟ فلما أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما وراءك؟ قال: شر يا رسول الله، ما تركت حتى نلت منك وذكرت آلهتهم بخير. قال: كيف تجد قلبك؟ قال: مطمئن بالإيمان. قال: إن عادوا فعد. حسنا يا أبا عبد الله، كما تشاء. رأيت من واجبي عليك وحقك علي أن أراك لأطمئن عليك وتسمع مني، والحمد لله رأيتك أحسن من ذي قبل. عزيز علي أن أراك متجافيا عني يا أبا عبد الله. أحسب أن وقوفي أمامك هكذا أصعب علي من وقوفي أمام ابن أبي دؤاد وجلاده. أنا لن ألومك على ما تفعل بي يا رفيق دربي، ولكن هذا واجب علي قضيته. لقد علم الإمام ما فعلته يا شفيع، وقد سره موقفك. جزاه الله خيرا. إنما فعلت ذلك حتى لا أكون من الظالمين ولا حتى من أعوانهم. ولكني أستغرب أنك إلى الآن لم تزر ولم تطمئن على صحته. لم يمنعني إلا خجلي منه. أنسيت أني كنت سجانه وشاركت في ظلمه؟ من تاب الله عليه يا أبا الجحجاح. ثم إنك لم تأل جهدا في نصرة الإمام. ما رأيك أن تزوره لتهدأ النفوس وتصفو القلوب؟ ماذا قلت؟ سأرى، سأفكر في الأمر. حسنا، إذن لي. السلام عليكم. وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. كأنك قسوت على أبي زكريا يا أبا عبد الله. غفر الله لنا وله. يغفر الله لنا جميعا. ولكن ما فعله ابن معين وغيره من علماء بغداد خطيئة يجب أن يبقوا مستغفرين الله عليها إلى آخر حياتهم. إنهم علماء الأمة، وحين يبحث علماء الأمة عن الرخص إن كان لهم في ذلك رخصة فإنهم يبلبلون أفكار الناس وعقائدهم، فعيون الناس معقودة عليهم، وقد أوشكوا أن يسوقوا الكثير من العوام خلفهم بفعلتهم الشنعاء تلك. ولكن يا إمام، ما دام لهم رخصة في ذلك فلما نحملهم فوق طاقتهم؟ أجل يا إمام، قلوب العباد كما تعلم
على تفاوت وقوتهم على اختلاف وتباين. عن أي رخصة تتحدثون؟ إنهم يتأولون حديث عمار بن ياسر رضي الله عنه على غير وجهه. ألا فليعلموا أن عمار بن ياسر رضي الله عنه لم ينطق كلمة الكفر حتى آذاه المشركون وضربوه. أما علماؤنا فقد نطقوا كلمة الكفر وهم في سعة وراحة وكؤوس الماء تدور بين شفاههم. ألا فلتعلموا أن العلماء هم سد الدفاع الأول عن الإسلام، ولو كان ابن معين ومن معه صبروا وقاموا لله لكان الأمر قد انقطع وانتهت الفتنة. ألم يتفكروا في أمر محمد بن نوح رحمه الله الذي صبر وقام بأمر الله حق قيامه؟ رحم الله ابن نوح رحمة الله عليه. عزيز علي أن تذيب الدنيا أكباد رجال وعت صدورهم القرآن. أراد الناس منا أن نكون مثل أحمد بن حنبل، والله ما نقوى أن نكون مثله ولا نطيق سلوك طريقه. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا. أيها الناس عودوا إلى بيوتكم يرحمكم الله، فإمامكم بخير. هيا أيها الناس هيا. لقد وجدت الرجل الذي سيقوم بالمهمة التي اتفقنا عليها. أية مهمة؟ أنسيت؟ مراقبة أحمد بن نصر الخزاعي. ومن يكون هذا الرجل؟ إنه طالب بن السراج، شاب ذكي وقد طلب العلم صغيرا، وهو على ما نحن عليه من الحق، وسيكون أنسب من ندسه في جماعة ابن نصر. فهم يدعون أنهم رجال الحديث، وابن السراج لديه معرفة واسعة بهذا العلم. جئني به لأتعرف عليه. لك ذلك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أهلا أهلا بأبي الجحجاح، أهلا برفيق الصغر. تفضل تفضل يا أخي، كيف حالك؟ أهلا بك يا إمامنا وقرة أعيننا. أحمد الله على سلامتك يا إمام. قد جئتك ورجلاي لا تقويان على حملي، فرقا وخجلا منك يا أبا عبد الله. لا تقل هذا يا أبا الجحجاح، عسى الله أن يغفر لك بما قدمت، والحمد لله الذي أبعدك عن مواطن الشبهة وردك إلى الحق ردا جميلا. هذا كان بفضل الله، ثم بفضلك يا أبا عبد الله. جزاك الله عن الإسلام خيرا. ومن أنا حتى يجزي الله الإسلام عني خيرا؟ بل جزى الله الإسلام عنا خيرا، فهو صاحب الفضل، ولولاه ما كنا. يا ابن السراج، المهمة التي سأوكلها إليك في غاية الخطورة. فالخزاعي هذا رجل متفقه في علم الحديث، وهو متكلم وجريء جدا، يعلم ببواطن الأمور وخبير بمعادن الرجال، وأخشى إن علم بأمرك أن نضيع جميعا. أعز الله الأمير،
إياك بن نصر هذا يفوق زياد بن أبيه ذكاء، فهو لن يصعب عليه ما دام قد سار في طريق الضلال وأقض مضجع الأمير. وستعلمون من هو طالب السراج. بل أقض مضجعنا جميعا يا طالب. لا عليك، سترى مني في أقرب وقت ما يسر بالك. يبدو أن بدرا لم يفك حقك يا ابن السراج. همس لي أحدهم بأنك تكتمين عني سرا. سرا؟ أي سرا يا خالتي؟ سر عن ابن إسكافي في بغداد. إني أحس بك كلما نظرت في عينيك ولمحت شرودا يحتويك. ثم ما الذي يدعوك إلى التكتم؟ ليس تكتما يا خالة، ولكن أول الغيث قطرة، والنظر بريد الحب ورسول العشق يا ابنتي. منك نتعلم يا خالة. ثم إنه شاب لا بأس به، لقد رأيت نظراته تلاحقني غير ما مرة، فما أصنع؟ وتكتمين عني؟ كفى إحراجا يا خالة، فأنا مشوشة قليلا. لا أنكر أنني قد ارتحت له، ولكن لا أدري بعد عنه. الحمد لله على سلامتك يا إمام. الحمد لله على سلامتك. بارك الله بكم وبه بإذن الله واحد أحد. نحمد الله على رؤيتك في المسجد ثانية بين طلابك ومحبيك يا أبا عبد الله. الحمد لله على كل شيء. تعسا لمن كان السبب في ذلك. بل غفر الله لهم جميعا وهداهم. ألا تدعو على الظلمة يا إمام؟ ما صبر من دعا على ظالمه يا ولدي، ما صبر من دعا على ظالمه. ليت عمرو الإسكافي تقدم للزواج منك منذ زمن، حتى أرى كل هذا الفرح في عينيك. إن أردت الحق فرحتي لم تكتمل، لأن أختي فوز لم تستطع الحضور لتشاركني فرحة عمري. اعذريها يا ابنتي، فدمشق ليست بالبلد القريب، وأيضا مشاغل زوجها كثيرة. ألم تنتهوا بعد؟ لقد اقترب موعد وصول أهل عمرو الإسكافي. لحظات وننتهي. إنني أفكر في تزويجه يا عباسة. أليس باكرا أن نتحدث في هذا الأمر؟ لا أكتمك سرا أنني منذ أن أخرجني الله من السجن وأنا أخشى أن أموت قبل أن أرى أبناء ولدي صالح. فداك نفسي. لماذا تقول هذا الكلام؟ أطال الله في عمرك. الموت قدر لا بد منه. أريدك أن تجدي له فتاة من بيت يشبهنا. إن أكبر بيوتات بغداد يحلمون بمصاهرتك يا أبا عبد الله. ولكني أريد لصالح فتاة من ثوبه وثوب أهله، حتى لا تتعبه ولا نشق عليها. ما لنا ولأهل الجاه والثروة. كم تحاول أن تكون من عامة الناس، ولكن يأبى الله إلا أن يزداد صيتك بين الناس وتكبر محبتك في قلوب المسلمين. أرجو أن لا يكون ذلك من الله لنا استدراجا. أرجو أن لا يكون استدراجا، فإن كان الشر فتنة وبلوى فالخير أشد فتنة وأمض بلوى. قال تعالى:
ونبلوكم بالشر والخير فتنة. حدثي بغداد عن ذكرى إمام المسلمين